السلام عليكم. اليوم عندنا لي تيب دو ديماراج دان موتور ا 5 ans. نديرو اون بتيت سيميلاسيون ونشوفو كاع لي كاركتيرستيك ديال لي ديماراج ونشوفو السيركوي دو كوموند السيركوي دو بويسونس ديالهم وميم الشيما يونيفيليير ديالهم. نبداو بسم الله. هنا عندنا ديماراج ديريكت ان سونس دو روتاسيون يتكومبوزا مناش un sectionneur porte fusible, contacteur, relais thermique, un moteur préphasé. هنا ما يخص الشيما د بويسونس. الشيما د كوموند كناخدو اون لين كونتاكتور نورمالمون فيرمي ديال الرولي تيرميك، يعني ملي كتكون سيرشارج تيحل تيقطع على ليمونطاسيون على البوبين ديال الكونتاكتور. كونتاكتور ديزيكسيتا يقطع الضوء على الموتور. نكملو عندنا هنايا كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال الرولي تيرميك 96 بوطون بوسوار اغي. بوطون بوسوار يعني كتكليكي عليه تيرجع ليطا انيسيال ديالو. عندنا بوطون بوسوار مارش تا هو غنكليكيو غيضرب ويرجع، ولكن دايرين ليه المانتيان باش تبقى لا بوبين اكسيتي ويبقى الكونتاكتور فيرم. نديرو ان بيت ديمونستراسيون. خاص ضروري سيكسيونور يكون اكسيتي. بسم الله. اس بوطون بوسوار مارش كندير فونكسيون واحد كيطلع كيبقى شاد المانتيان. اللي كنطلعو من السيكسيونور بوطون بوسوار اغي. مثلا كنتعمل سيرشارج تيقطع لينا. هو نورمال ان في الرولي تيرميك ملي تكون ان سيرشارج تيقطع تيبقى ديزيكسيتي حتى كتجي كتوريك على واحد اللعيبه حمراء، واحد البوطون تما عنده حمراء. هذا ما يخص ديماراج ديريكت ان سونس. عندنا ديماراج ديريكت دو سونس. ديماراج ديريكت دو سونس بحال تقول عندك جوج ديال لي شيما ديال شيما د كوموند ديال ان ديماراج ديريكت ان سونس وكنسامبليفيهم. اللي كيتعاود كنلاقيوهم كيتعاود. عندنا هنا كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال الرولي تيرميك، بوطون اغي، بوطون بوسوار اغي، بوطون مارش مانتيان، بوطون مارش مانتيان. اللي زايد عندنا هو هاد الفيرياج الكتريك. علاش هاد الفيرياج الكتريك؟ باش لا خدمات هاد لابوبين هادي تكون محلوله ولا خدمات هاد لابوبين تكون هادي محلوله، باش نتجنبوا انهم يخدموا بجوج ويوقع لينا ان كور سيركوي. باش نديرو دو سونس دو روتاسيون il suffit juste d'inverser deux lignes du secteur. الاولانيه مع الاولى تبقى فيكس، الثانيه مع الثالثه، الثالثه مع الثانيه. هنا باش كيتانفيرسا لو سونس دو روتاسيون ديال موتور. نديرو بتيت سيميلاسيون ديال سونس 1. تشوفو السهم هنايا الموتور كيدور في السونس الاول. واخا نبغي نكليكي على السونس الثاني هو فيرياج ميكانيك. علاش؟ حيت ملي تكسيت عليه كتكسيت عليه لا بوبين تاع ان يكون نورمالمون فورني تكسيتا تتشكل. دوزيام سونس. لاحظوا معايا لا فلاش اللي في الموتور كيفاش غادي تانفيرسا. تاني الصوت ديال الموتور بدلوه. هاد لوجيسيال سميتو الشيما كليكتر كاين فيه 4 5 6 ولكن بليون عندي اخر باش تكراكي. كذلك هنا واخا نبغي نرجع للسونس هو كنت اكسيتات لابوبين حلات ليا بالكونتاكت. ندوزو لديماراج ايطوال تريونغل.
هاد الديماراج اطوال تريونغل تيختلف شويه على الديماراج ديريكت. علاش؟ حيت الديماراج ديريكت كتكون واحد لابيل دو كور فور، كيكون ديماراج بروتال، تيكون كوبل امبورطون. في الديماراج اطوال تريونغل تنليميتيو الكورون ديماراج، وانك تليميتي لو كورون ديماراج عنده دي زانكونفينيون، الكوبل كيهبط الى اخ تيكونش ديماراج اون شارج. هادشي غيطلع لكم في الجنب هنايا ملي غادي ندير المونط. كما قلنا لي كومبوزون عندنا سيكسيونور بورت فيزيبل، كونتاكتور اللي غيدوز لينا الضو الموتور، رولي تيرميك. غير هنا الاختلاف فين كاين في الكوبلاج. اننا في الاول غادي نديماريو ايطوال، موراها غنديرو تريونغل. فيرياج ميكانيك علاش عاوتاني؟ باش ان لا تاكسيتا لينا ايطوال من كليكي، واخا نغلطو نكليكيو على تريونغل ميدوش. اصلا هو هذا كيتسمى ان ديماراج دومي اوتوماتيك. علاش؟ نتوما غتشوف، حيت ملي كتلونسي كتكون عندنا واحد طومب بلوك كونتاكتور تومبوريزي اللي غادي يضرب ايطوال، دوز واحد شويه ديال الوقت غيقلب ليا راساتو تريونغل. كما قلنا غادي نكليكي لا بوطون مارش، غادي تمانتيا ليا كا ام 1 اللي غتاكسيتا. كا ام 1 كدوز ليا لاليمونطاسيون، ملي كنكليكي هنا كدوز ليا لاليمونطاسيون الكا ام 3 تاكسيتا كا ام 3 كتحل ليا كونتاكت هنايا. منين كيدوز كونتاكت تومبوريزي كيحل هنا اوتوماتيكمون. ملي كيحل هنا كديزيكسيتا هاد لا بوبين اللي كترجع تسد ليا هاد الكونتاكت اللي ديجا هنايا دايز عندي الضو. لاحظ قلنا تاكسيتا كا ام 1 في نفس الوقت كتاكسيتا كا ام 3، كدوز واحد شويه ديال الوقت كديزيكسيتا كا ام 3 لانها كتسد الديماراج. عنده ديماراج ايطوال تريونغل دو سونس، غير هو الشيما ديالو شويه معقده شويه. نفس البرانسيب باش نقلب لو سونس دو روتاسيون دان موتور اون انفيرس دو لين دو سيكتور. كما قلنا الاولى مع الاولى، الثانيه مع الثالثه، الثالثه مع الاولى، نفس ديمارش رولي تيرميك والبرونشمون ديالنا. هنا فين كاين الاختلاف، ان هاد الكونتاكت في الاول كان هو اللي عندنا كيتاكسيتا بوحديتو كما قلنا. هذا انا تيتاكسيتا بوحديتو تيبقى اكسيتي وتيقلب لينا. نفس البرانسيب ان هذا خصو يبقى اكسيتي ديما، يعطيني يدوز لي الاطوال مورا يدوز التريونغل. كما ان خاص بوطون بوسوار الثانيه ديال السونس 2 اللي غتبقى ماكسيتي ليا الثاني السونس الثاني باش ان غادي يضرب ليا من اطوال تريونغل. نشوف كما قلنا سيكسيونور بورت فيزيك باش كدوز لاليمونطاسيون. لا لاحظتو فهمت ندير السيمولاسيون كندير بقات ليا لا فاز هنا فين حابس لاليمونطاسيون حتى هنا، كذلك هنا لاليمونطاسيون حابسه هنا. هذا سونس 1 هذا سونس 2. نمشيو سونس 1 لاحظوا معايا واحد لابوبين ديال المينيتري اللي غادي تكسيتي نعاودو السرعة. غير انا خصني نزيد شي شويه في الوقت، ماشي يتعطل شي شويه.
نديرو 10 سكوند باش انت كليكيت سيركوي كوموند اليمونتي، ولكن ما عنديش موتور مارش. علاش؟ حيت انا ندوز واخد لين من فوق من السيكسيونر. نورمالمون خصو تكون مورا السيكسيونر باش تيتاكتيفا السيكسيونر عاد يعطيني لاليمونطاسيون السيركوي كامل. انا خاطر البرانسيب هو انك تفهم كأنقرا اطوال قدام ونقول الله يجاوب قدام توصل واحد 10 سكوند ولا كونتاكت بارطو يحل ويستمر البوغياج اللي حيت هادو بجوج يكونو في كونتاكت نص ساعة نهضرو معايا نجي ندير انني مثلا باغي ناكتيفي السونس دو ولا نمشي قدام فوالا. علاش؟ كتخصص لاليمونطاسيون لابوبي باش تكسيكا باش تجي دير خصك تبقى دير سونس